اليوم رح احكي عن إنسانة رائعة كتير، ضحيت بحياتها كرمالي وكرمال اخواتي. إنسانة سهرت الليالي كرمالي لأني كنت مرضانة، كانت تسهر لحتى اشفى. هالإنسانة كتير كتير عظيمة، كتير غالية، أنا بتشكرها. وهالإنسانة هي أمي، ماما. ما بعرف كيف اتشكرك يا أمي. انتي أم، انتي سند، انتي أساس هالبيت. بابا عمود البيت وانتي أساسه. لولاك أنا كنت رح كون ضايعة، ما كنت رح أعرف كيف احترم الناس وكيف كون معهم. أمي شكرا على هالترباية، أنا بتشكرك. كل ما حاول إني شيل همك، بس صدقيني همك كبير، همك كبير يا أمي، أنا حاسة فيكي. وقت كنت صغيرة كنتي تقدري تحكي معي وتهديني، بس لما كبرت كبر همك معي يا أمي. سامحيني يا أمي لأني عم عذبك كتير معي، عن جد ما بعرف كيف اتشكرك. انتي فضلك على راسي، على راسي من فوق. ما بعرف كيف ردلك جميلك. بحبك يا أمي. دخيل سماكي. أنا بتشكر ربي لأنه خلقني لكون بنتك. انتي أم عظيمة، انتي أم رائعة.